بسم الله الرحمن والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى ألم يجدك يتيما فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم إذا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله